Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va expliquer partie 4 de mécanique de points. C'est-à-dire, on va expliquer vecteur de vitesse et vecteur d'accélération pour repère cylindrique. شفنا في الفيديو السابق vecteur position OM في الرepère cylindrique. شفنا أن OM égale rho euro plus ZK. بغيتكم تعرفوا ان اورو هنايا ني با فيكس، يعني لا ديريفي ديالو نيغال با زيرو. واحد الحاجه اللي بغيتكم تنتبهوا ليها ملي غادي نشرحوا هنايا لو فيكتور فيتيس هو ان غو او في كيتشابهوا شويه في الخط. خصكم تنتبهوا، الله يرضي عليكم هادشي في الاكزامان، حيت كاين اللي كيدير غو هكا، كاين اللي كيدير ليه هكا، وكاين اللي كيدير فيه هكا، ومع التلفه ما كتبقى تبان لك اورو من او في. حاولوا هاد غو او في شويه تقادو سيرتو في مع الكتابه بزاف كتولي كتنيغليجي دوك لي ديتاي وما كتصوغش، ولكن بالنسبه للبروف والكوريكسيون كيركزوا على هاد المسائل بزاف، سيرتو لي بروف يونيفرسيتير ملي كيبغيو يصحوا لي بروف ما عندهمش لو طون، سيتادير الا ما بانش لي شي حاجه صافي كيسطر ويدوز، خصك دير الناقد وتشوف لي بروف الى اخره. هادشي اللي ما بغيناش، دونك قد خطك اورغانيزي المسائل ديالك ماشي مالك بزاف. هنا باش نهضروا على فيكتور فيتيس، سيتادير في دو ام بارابور ا ار، بارابور ا ار، خصني عاوتاني ندير لا ديريفي دو دي او ام سير دي تي بارابور ا تي بارابور ا ار. اذا باش نديرو لا ديريفي بلا ما ندخلو في دوك لي ديتاي اللي شرحنا في الروبير كارتيزيان، الامور باينه هنايا. يعني كنطبقوا الخاصيه ديال اف و جي بريم ايغال اف بريم جي بلس اف جي بريم. لا ميم شوز ايسي، يعني هنا غادي تكون عندي غو بوين دي دو اورو سير دي تي بلس غو دي pardon, excusez-moi, égale rho point, يعني la dérivée ديال rho, euro, plus rho d de euro sur dt. Ça y est, ama zk, il suffit d'écrire z point k. يعني ما يمكنش نقولوا عاوتاني زيد دي دو كا سيغ دي تي باسكو دي دو كا سيغ دي تي ايكال زيرو. شفنا هادشي باسكو كا فيكس ايسي. هنا دابا هاد الفيلم كله اللي كيبرز الناس في سيلندريك هو هاد القيمه هادي ايكال كوا دي دو اورو سيغ دي تي، هي اللي كتبرز بنادم. هو راه دابا هادشي باين لا فيتاس هي هادي، ولكن ما كيكتفيوش بهاد الكتابه، ما خصكش تخلي هكا. il faut exprimer دي دو اورو سيغ دي تي ايكال كوا. دونك باش نقدروا نشرحوا دي دو اورو سيغ دي تي غنحاولوا هاد الروبير اللي في التحت شفتو غنحاولوا نديروه دو ديمونسيون باش تفهموا. غنعتبروا الا كانت اي، ركزوا معايا الله يرضي عليكم، لاحظوا غنعتبر هنا عندي اي اكس، غنعتبر هنا اي، وهنايا جي اللي هي ايكغيك. لاحظوا كنشوفوا ان اورو دايز في الوسط، اذا اورو غيكون هكا، هذه هي اورو. اذا عندي في ما بين غو و اي، يعني هاد لا ديسبونس هي اورو هي غو، دونك ما بين غو و اي يعني ما بين هنا وهنا غادي تكون عندي في. وما نساوش ان او في عموديه على اورو، دونك غادي يكون عندي او في بهذا الشكل، ثم او في غادي تكون هكا. وحنا عارفين الا كانت هنا في كذلك حتى هنا غادي تكون في، وهذه كاينه في الخاصيه ديال التعامد، وهذا الشيء شفتوه في الميكانيك في الدروس ديال الباك. صايي اذا الامور هنا واضحه بلا ما نديمونطريو علاش هذه فيها. غندخلوا هنا في زاويه المتتمتان ولي ديتاي شويه ديال الليسي اللي كيهمنا بزاف هو انكم تفهموا كيفاش درنا هاد لا بروجيكسيون. كي بحال الا درنا رؤيه من الاعلى، هاد اي قلبتو بهذا الشكل، يعني كان هو هكا، كان اي بهذا الشكل، انا رجعتو هكا باش نشوف باش توضح لي الرؤيه. دونك هنايا قبل ما نشرحوا دي دو اورو سيغ دي تي خصنا نشرحوا بعدا بعض المسائل المهمه اللي هي شنو هي
اورو هنايا لاحظوا اذا اورو ايغال اكس اي بلس y جي صايي دونك هنايا الا بغينا نهضروا على اكس ولا فالور ديال y شنو هو يعني الا درنا لا بروجيكسيون غنحيد هاد اكس باش ما تدوخوش اذا الا درنا لا بروجيكسيون خصنا نعرف هاد القيمه شحال وحنا عارفين ان هاد القيمه بويسك في كاينه هنا هي كوسينيس في نشرح لكم شحال من واحد ما كيفهمش هادي وهنايا y هي سينيس في جي نشرح لكم باش تفهموا المسائل كيفاش دايره لاحظوا معايا غنشد هذا غنرسمو بحال مثلث فوالا اذا هنايا عندي هنايا هي هذه هي اللي كنقلب عليها غنسميها بوان دانتيغوغاسيون ايسي اللي هي في هذه الحاله مثلا هي اكس وهنا عندي لونغل في وهنايا عندي هاد لا ديستونس اذا في هذه الحاله حنايا خدامين لي فيكتور اليتير دونك هذا ايكال واحد الوغ كوسينيس في ايكال بوان دانتيغوغاسيون سي هاد لا ديستونس اللي هي 1 اللي هي في هذه الحاله هنا 1 فيكتور اليتير هنا 1 دونك كوسينيس في ايكال هاد لو بوان دانتيغوغاسيون سيتادير اكس اللي كنقلب عليها هنايا الوغ لا ميم شوز ايسي هاد لا فالور هي كوسينيس في فوا اي صايي هاد اي بقات كيما هي وسينيس جي كيما هي انت باش ما تدوخش تفكر دائما انهم ملي كنقلبوا على هذاك لا ديستونس اللي مواليه للزاويه كوسينيس وهنا اللي ما كايناش فيها والو كدير سينيس حنا عارفين ان هذه هي بي سيغ دو موال في كاين يقول لي كوسينيس بي سيغ دو موال في ولكن حنا عارفين ان كوسينيس بي سيغ دو موال في هي سينيس في زاويه متتمته ما عليناش اذا هذه اكيد بانت لكم ثم نكتبوا على سبيل المثال او في حتى هي باش نحيدوها علينا او في ايكال كوا اذا الى انتبهتوا الا درت لها لا بروجيكسيون غادي تعطيني اكس اي ولكن كاينه في السونس اوبوزي سيتادير ايكال موان اكس اي بليس y جي دونك هادي جات y جي جات مواليه ليها في اذا في هذه الحاله غادي نقولوا y هي كوسينيس في بليس كوسينيس في جي وهنا ما كاينه حتى شي لونغل اذا غادي تكون سينيس موان سينيس في اي نتمنى انكم فهمتوا هاد الجوج هادو اذا تكونوا شديتوا هادي وشديتوا هادي اوفي دونك غتقول لي اش بغينا هاد الشيء دابا ياك حنايا كلشي حنا في الاخر كلشي كنهضروا غير على دي دو اورو دي سيغ دي تي هاني جاي لكم شويه بشويه باش تفهموا لاحظوا انا عندي مشكل هنايا في دي دو اورو سيغ دي تي دونك اش كندير كنقول انا ما عنديش اورو مع بدلاله تي كيفاش غندير لا ديريفي كنديروا هاد القضيه هادي كندير هنا دي دو في وهنا دي دو في بحال الا ضربت الفوق والتحت في نفس العام هادشي حاجه بحال هكا اذا في هذه الحاله دي دو في سيغ دي تي ايكال كنشوفوا الكاميرا باش نشوف ياك السبوره شاده كلشي مزيان اذا ايكال في بوين هادي ايكال في بوين صافي في بوين نورمالمون كتبقى ليا دي دو اورو سيغ دي في يعني خصني نشتق دي دو اورو بدلاله في اذا غادي ندير دي سيغ دي في بين قوسين القيمه ديال اورو شنو هي كوسينيس في اي زائد سينيس في جي كوسينيس في اي بلس سينيس في جي مزيان ثم باش نتذكروا الاشتقاق باش يجيكم سهل تفكروا دائما هاد الدائره سينيس تبعها كوسينيس تبعها موان سينيس تبعها موان كوسينيس تفكروا هذه باش تجيكم سهله الاشتقاق ديال سينيس هي كوسينيس لا ديريفي دو كوسينيس موان سينيس لا ديريفي ديال موان سينيس موان كوسينيس اكسيتيرا يعني تفكروها بحال شي حاجه باش ما تبقاش توحل في هذه الحاله هذه اذا انا الا بغيت نشتق دي دو في بارابور كوسينيس في راكم عارفين عاوتاني الا جينا نطبقوا القضيه ديال اف بريم جي بلس اف جي بريم pas la peine ici parce que d de i sur dφ égale à 0 là puisque di إذا c'est un vecteur unité fixe
الوغ كنديريفي كوسينيس في تو سامبلومون. كوسينيس في لا ديريفي ديالها هي موان سينيس. الوغ فهنايا غنكمل هنا تبعوا معايا. إذا إيكال لا ديريفي ديال كوسينيس في هي موان سينيس في. إذا إيكال موان سينيس في إي بليس لا ديريفي ديال سينيس هي كوسينيس بليس كوسينيس في جي. هادشي كلشي مضروب في بوان. مزيان. إلا انتبهتو مزيان ملي اشتقيت هاد التعبير اللي هو أورو عطاني التعبير ديال أو في، حيت أو في شنو هو؟ هو موان سينيس في إي بليس كوسينيس في جي. الوغ شنو غادي نديرو هنايا؟ تو سامبلومون غادي نبدلو هاد التعبير كله ب أو في فوا في بوان. إذا هنا غنتذكرو مزيان أن غنحاولو نكتبو هنايا باش تبقى لينا نتفكروها مزيان. دو أورو سير دي تي وكيطلبوها بزاف هادي في ليكزامان. إيكال كوا؟ إيكال أو في إيكال أو في نبدا بفي بوان حسن في بوان أو في. إذا عقلو عليها مزيان صايي غادي نبغيوها من بعد. ألوغ ليكسبريسيون بصحو هادشي ليكسبريسيون دابا ديال فيتيس فيكتور فيتيس هي تو سامبلومون غادي نكتب رو بوان اورو بليس رو دي دو اورو سير دي تي هي في بوان او في بوان او في بليس زد بوان كا. إذا وهنا كنلقى التعبير ديال لا فيتيس تو سامبلومون. وهاني لقيت لا فيتيس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. يعني حاولت نشرح لكم هذا الشيء بالتفصيل الممل، يعني حتى لي ديتاي الصغار شرحناهم هنا، يعني بلا نحتاج تحفظ. صافي انت عرفتي انت دابا هادي بلا بين. كاين كيجي لك زمان كيحفظ لي هذا الشيء، ولا كاين اللي كيمشي يكتبو في شي ورقه صغيره مالك ديال هاد الحالات. اذا هنا خاصك تو سامبلومون خاصك غير تفهم. غنكتبو هذا الشيء هنايا نخليوه السكون على جنب، ما ربنا نبغيو شي حاجه. إذا إيكال رو بوان أورو بليس رو في بوان أو في بليس زد بوان كا. لاحظوا إذا الآن ملي شرحنا هادشي غادي نهضرو دابا شوية على لاكسيليراسيون. غنمسح هادشي كله. خلي شوية د ليسباس. l'accélération فيها بزاف ديال لا ديريفي هنايا. إذا pour parler sur l'accélération il faut tout d'abord calculer d de e phi sur dt باش تبقى عندي. قبل ما نبدا نشرح لكم غاما منين جات لابد نمشي نحسب d de e phi sur dt. مزيان تكون حاطه حدايا. غنبغيها هادي نبغيها اللهم نبدا بها هي الاولى. إذا d de e phi sur dt هادي تعطيني d de e phi sur d phi fois d phi sur dt. هذه لا ميم شوز ايكال في بوان. ثم كنمشيو ندير هنايا او في هي هذه. اذا هذه نكتب دي سير دي تي. او في هي مزيان نديرو بارابور ا. المهم هنا كنشرحو لكم التفاصيل فقط. اذا او في ايكال موان سينيس في اي بليس كوسينيس في جي بليس كوسينيس. ضروري تحط هادشي باش ما توحدش. لاحظوا الا بقيتي كتحط هادشي مزيان ما تخاف والو لي ديتاي تو سامبلومون دوسمون خطوه بخطوه الامور غادي تمشي مزيان بلا ما يدوخك هادشي وتقول لا انا ما عنديش مع الفيزيك. الور الاشتقاق حسب الدائره اللي عقلتو عليا سينيس كوس موان سين موان كوس. إذا الاشتقاق ديال موان سين هو موان كوس. إذا تو سامبلومون موان كوس في إي. الاشتقاق ديال كوس هو موان سين. موان سين في جي في بوان. نقدرو هنا نديرو فاكتوريزاسيون نعملو بموان نخرجو موان على برا. اللي تعطيني كوسينيس في إي بليس سينيس في جي في بوان. إذا إلا لاحظنا هذا التعبير هو ديال أورو. دونك
je peux remplacer ça par euro fois phi point. هذا كنصدقو بفي بوان هاد اورو. إذا هادي نخليها عندي سكون هادي نلغيها. دي دو او في sur dt égale moins phi point euro. J'espère bien que vous avez compris. Alors d'abord, on a gamma. Vecteur d'accélération gamma. Gamma m par rapport à r égale tout simplement la dérivée de la vitesse d de v m par rapport à r. إذا غادي نشرحو هنايا لا ديريفي ديال v par rapport à r tout simplement. يعني غادي نشتقو التعبير ديال هذا الخير هذا اللي قدامنا. إذا في هذه الحالة غادي نكتبو إيكال، غنحاول نبعد شوية، دي سور دي تي بين قوسين التعبير اللي هو عندنا غو بوان اورو بليس غو في بوان او في بليس زد بوان كا. دونك هنايا هادي نديريفيو هادي. إذا هنا ما نساوش أن اورو لا ديريفي ديالو ليغال با زيرو، وغادي نديرو عاوتاني لا ديريفي بالأجزاء. يعني غادي نطبقو الخاصية ديال اف فوا جي بريم ايكال اف بريم جي بليس جي بريم اف. إذا ديما كنعاود هاديكم باش تفكروها. إذا غادي تعطيني غو سكوند دي دو اورو سير دي تي باردون اكسكوزي موا نبداو بالولاية هادي ايكال غو سكوند اورو بليس هادي غنخليها كيما هي غو بوان دي دو اورو سير دي تي. حنا تفكينا من هادي عطاتني هاد الجوج، تبعين معايا. اذا هادي كل وحده غادي نشتقوها. في الاولى غنشتقو هادي غو بوان وهادي غتبقى كيما هي في بوان او في بليس هادي غنخليها كيما هي وهادي غنشتقها دابا في سكوند او في. المره الثالثه هادي نخلي هاد الجوج كيما هو غو في بوان وغنشتق دي دو او في سير التيت. شتو امر بسيط ما كيحتاج ليا حتى شي مشكل. ثم بليس زد سكوند كا. اذا هنا عندي مشكل في التعويض ديال هادي. اذا خصني نعوض هادي ونعوض هادي بهذوك التعبيرات اللي كنا شفنا. اذا هنا ايكال غو اورو بليس غو بوان دي دو اورو سير دي تي. إذا إيكال في بوان او في بليس غو بوان في بوان او في بليس غو في سكوند او في بليس غو. إذا هنا غادي نعوض دي او في سير دي تي موان. إذا غادي نزيد هنا موان وغادي نزيد في بوان أخرى وحدها أورو. يعني في بوان هي في بوان أو كاري. صايي. إذا بليس زد سكوند كا. تو سامبلومون ما درت حتى شي حاجة. هادشي ما يخلعكش. بروفي يكتب لك هاد المسائل في السبوره وتدهش والو. اذا دابا غادي نعزل كل حاجه بوحدها هادي مع هادي. اذا غادي تعطيني اورو غادي تعطيني بيان سور غو سكوند موان غو في بوان او كاري اورو. إذا دابا ديال أورو عزلناها ديال في. إذا هنا أورو ديال في. هنا عندنا أو في. هنا غادي نحلو القوس غادي يعطيني هنايا هادو كي بحال. دونك دو غو بوان في بوان بليس غو في سكوند أو في بليس زد سكوند كا. إذا هنايا
درنا لا ديريفي وحصلنا على التعبير ديال غاما ام، وهذه هي فين كيضيع الوقت بزاف الطلبه بارفوا. اذا الطلبه اللي كيضيع عليهم بزاف الوقت في الاكزامان، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان هذا الشيء اللي شرحنا في هذا الفيديو. دمتم اوفياء، نتمنى انكم تكونوا فهمتونا. انتظرونا في الفيديوهات الاخرين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.